Hello hello les amis، كيوصلوني بزاف ديال الاسئله، فكرت انني نحاول نجاوب عليهم ب des vidéos صغيورين. Alors من بين الاسئلة اللي كيوصلوني وكيوصلوا بزاف ديال الفنانين هو واش نقدر نتعلم الرسم وانا ما بديتش وانا صغير، وواش نقدر نتعلم الرسم زعما واخا ما كنعرفش. Alors ماشي بالضروري نكون بديت صغير الرسم باش نقدر نتعلم، يعني في اي وقت نقدر نبدا كنتعلم، وماشي بالضروري نكون كنعرف نرسم باش نقدر نرسم. يعني راه هذه حاجة طبيعية ان اي حاجة اللي بغينا نديروها كنتعلموها شوية بشويه. فاللي نقدر نقول لكم هو ان الا بغيتي هذه الهواية وعطيتيها الوقت، بديتي كتعلم الخطوات ديال الرسم دقه دقه، فغادي توصل لداكشي اللي بغيتي واكثر واكثر. وخاصة إلا بغيتي هذه الهواية فراه بطبيعة الحال غادي تعطي فيها إن شاء الله، وغادي دير فيها واحد النتائج اللي غادي يعجبوك بزاف. فاللي نقدر نقول لكم هو حاولوا تلقاو الوقت بطبيعة الحال، وحاولوا تلقاو des cours اللي يقدروا يعاونوكم، او لا غير بداو نتوما راسكم، ومن بعد غادي تحسوا براسكم ان l'amélioration ديال الرسم ديالكم. فبطبيعه الحال ما غادي يمكنليش نتعلم في السيمانة الاولى ولا الشهر الاول، خاصنا شوية ديال المثابره، شوية ديال الصبر. الشهر الاول، الشهر الثاني، الثالث، غادي تحسوا براسكم ان المستوى ديالكم كيتحسن شوية بشويه، وغادي يولي يعجبكم الرسم بزاف بزاف.